قانون احفظه ودقق بيه جدا. خلي عندك قانون، النعمة إذا اجت عليك وصارت يمك خاف عليها. شلون خاف عليها؟ أي ذنب ممكن يطيرها. حتى إذا أنت مبدئيا تشوف ماكو ربط بين هذا الذنب وهاي النعمة، بس عند الله أكو ربط. يعني أنا أشوف ماكو ربط، عندي فلوس، أنا عندي فلوس، واحد عنده فلوس، هاي نعمة، عنده فلوس نعمة، وعلى سبيل المثال متهاون بصلاته. يا أخي الفلوس وموجودات بالقاصة، مثلا ترك الصلاة شو يروح يخربين؟ أنت تشوف ماكو ربط، أنا أشوف ماكو أي ربط بين العافية والصحة القوية والعضلات المفتوحة والسلامة في البدن بين مثلا إنسان يسوي له علاقة محرمة.